السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير ان شاء الله. الحمد لله، هذا الخير تبارك الله ما شاء الله جانا حتى للدار، الحمد لله على كل نعمه. المهم لاله هذا النهار غادي ندوزوه كله طاقة وحماس وشقه والمهم خاصنا نتحركوا البنات، ما بقاوش غير جالسين. واخا ملي كيجي البرد كنقلبوا غير على الكلاس، خصوصا حنا في هذه البلاد اللي كتكون باردة بزاف. عندنا واحد البرد البنات ما نقولش لكم. هنا غادي نبدا من الصباح. جبت التقديه ديالي هذا النهار ديال التقديه، جبت التقديه، راكم عارفين النهار ديال التقديه، الثلاجة ورد الخضرة وجيب هادي ودير هادي ونقي هادي وهادي. المهم كانت الخدمة بزاف ديال بصح هذا النهار. هنا كنصور معكم هاد الدنجال، خديته صغيور، خديته غير من عند واحد السيدة ماشي من عند الخضاري، صغيور البنات صغيور، راه تسدي عليه يدك تجمعي يدك عليه ما يبانش. صغيور هو اللي كيجي محمض هكا زوين. المهم هانتوما شفتوا كيفاش درت ليه، غسلته مزيان مزيان البنات، نقيت له دوك الجنيبات ديالو وجرحته من الوسط ودرته مع مليحة وهذيك مع الماء والملحه وواحد المزيوده ديال الحار وورقة ديال سيدنا موسى، ورديته كيتسلق. زيادة عاوتاني درت البروكولي حتى هو رديته كيتسلق، داكشي ديال السليق رديته هو الاول، عاد دزت لديك لاله مولاتي خضرة حتى هي راكم عارفين. المهم البنات النهار اللي كتقداو، خصوصا الناس اللي كيتقداو تقضيه الاسبوع، ماشي زعما حنا كل نهار خاصك تمشي تخرجي لل marché وتجيبي وتقداي وهذه، لا كاينين شي حوايج كيكون عندنا حنا غير من سيمانه لسيمانه تسناي السيمانة حتى توصل. ايوا تبارك الله ما شاء الله، هانتوما تشوفوا الخضوريه، الله يا ربي الله يعطينا الشتا على قد النفع، نشوفوا غير شوية الخضوريه في الجبال. والله العظيم الا كل هاد الدنيا ولات مسكينه، الارض قهويه وناشفه. المهم هنا كنوريكم الخضرة ديالي، جبتها غسلتها، نتوما مالين الخير كل خير في دارو. غير دوزت معكم هذا النهار وقلت علاش لا ما يشوفونيش البنات كيفاش كندوز النهار كامل يا البنات. هو راه كندوز غير الصباح ديال التقضيه كندوزو، اما هذا النهار دوزتو كله خدمة حتى الليل. هذيك بطاطا قصبيه وراكم عارفين، خيزو حريشه ديال هذه شي كيقول لها الحرشه، القرعة الخضراء، بصله خضاريه. المهم رديت الخضرة ديالي للثلاجه، البطاطا والبصله رديتهم بليصتهم، ودزت لهاد الدنيجلات صفيتهم من داك الماء، حيدت ليهم ديك المية ديالهم. البروكولي حتى هو صفيته لانه هو دغيا تيطيب البنات وصحي 100% هذاك البنات. عرفتوا داك البروكولي والسلق والبقوله المهم هذاك الشيء الخضوره كله يا البنات استغلوه. هنا كان درت داك السلق نقيته درته في البانيو رقدته، لان كيكون فيه التراب خاصو يرقد مزيان، هو بحال الخص ما خاصكمش دغيا تغسلوه وتزربوا عليه، لا خاصو يترقد حتى يرطب وديروا له واحد 3 ولا 4 الغسلات وينشاف مزيان عاد باش ديروا، عاد باش تقردوه. هنا صايبت ال plat ديالي اللي فيه الحوت وبطاطا وخيزو فليفله، درت فرشت له واحد النجيله. المهم على قد الحال الغديوه ديالنا قبلوا عليها. وهذا الدنجال راني شحرته حتى نشف من الماء البنات، لان الماء الا بقى في الحاجة راه كيضيعها، ودرته في البواطه نتغداو به، ولا بقى الغد ليه جلست 3 ايام ما عنده ما يخسر عليه. ومحمد جاك كيحمق صراحة، خاصة الهريسه ما درتهاش فيه. اما الهريسه بالنسبة لهادشي ديال البقوليات وهادشي المحمض صراحة راه الهريسه والثومه والحمض هما الرئيسيين في هادشي كامل. هنا صورت معكم الحوت حيت كنت جبت الحوت، جبته صراحة كتير، درت شي حاجة في ال congélateur ودرت في الفران، وانا كنحماق على شي حاجة سميتها الحوت مقلي بالزيت. عرفتي البنات غتقولوا لي ماشي صحي، وفعلا هو ماشي صحي، ولكن راه شنقول لكم الله يقنعني، انا كنحماق على الحوت مقلي والله العظيم. ايوا المهم طيبت الغديوه ديالي، تغدينا يا البنات، جات واحد الغديوه غزاله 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 ما شاء الله، اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال. ودزت لداك اللحم ديال بيبي وهذاك، المهم رقدتهم خليتهم كيرقدوا. البقوله ديالي هذيك السلق غسلته وخليته كيتستقطر، دزت لهاد لاله كوزينه. هنا. البنات كنوريكم الغراف اللي قلت لكم قبيلة ولا ما عرفت، المهم قلت في شي فيديو فاش كنعصر الحامض كنلوح مباشرة، كنلوح دوك الطريفات د الحامض في داك الغراف وكندوز عليه. المهم تيتنقى صراحة الحامض، كينقي تيردو غزال، شهوة في الشريب ديال الماء، غزال والله العظيم. ايوا هنايا راه العشية هذه الصراحة راه دوزنا الغدا وتغدينا، هذه راه العشية. صيبت هذاك السلق ديالي، طيبته الباميه، الكمون وشوية الخرقوم، الملحة ما درناهاش، شوية الثومه، هي الثومه البنات، هي الثومه مدقوقه. راكم عارفين علاش ما كنشاركش معكم داكشي دقه دقه، لان التليفون ما عنديش كيفاش غندير نشدو. ايوا هذه هي شرموله ديالنا بالسلق، ما خصناش نكثروا له بزاف باش ما يمشيش داك le goût ديالو. صراحة اللي بغى يدير له غير مليحة وياكلو لانه هو صحي، واخا نقولوا غنحطوه بحال انا درت شوية د الربيع هنا، ولكن غنزيدو طري، غنزيد شوية د الربيع طري حسن بلا ما ندير في ال congélateur. ملي الاخر موجود غادي نزيد الاخر، غنبقاو نحركوها هكا ونمعكو في نفس الوقت حتى طيح، حتى تهبط وتشرب داك الماء اللي فيها، باش واخا تجلس في الثلاجة ما تخافوش تخسر حاجة. فاش كتشحروها مزيان هداك الشيء اللي كيكون مشرمل خيزو ولا بحال داك النجلات اللي درت البارح ولا بزاف. المهم شي نهار غنديرو غير هكا داكشي المشرمل، كلها الخضرة نشرملوها وتنشف من سميتو مزيان من الماء، كتخليوها في بواطات في الثلاجة. بالنسبة للعيالات اللي كيكونوا موظفات خدامات ولا ماشي غير الموظفات، كلشي كيكونوا العيالات خدامين مساكن ما كيساليوش، غادي يديروا بحال هكا يعمروا الطاسات في الثلاجة فين ما بغات تجبد، حتى كاع الا ما كان الغدا لا والو كتجبدي شوية من هنا وشوية من هنا وانت مسخنه وانت مغديه ولا معشيه، الحمد لله. المهم غادي نبقى هكا حتى نهبطها.